ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وإذا
علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك إذا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما
والأمر يومئذ وما هم عنها وما وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم وما بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى لا
ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث والضحى وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم.